Vive les indigènes. السياقة en état d'ivresse. هذا الاسبوع برك مات واحد عندنا هنايا، مات السياقة en état d'ivresse. ربي يغفر له والله يصبر ماليه والله يجعله، ربي يغفر له والله يجعله من اهل الجنة ان شاء الله. خلى طفل، خلى يعني مزيود في كل شيء ماه، ومزيود صغيور bébé، خلاهم زوج عند يماه، مات بسبب السياقة في حالة السكر. خوتي انتبهوا، انت يا روحك ما تقدرش ترفدها كي تكون خابط جسد تاعك، ما تقدرش تحكم التوازن تاعو، فما بالك كيفاش تحكم توازن تاع اربع عجلات مركبة انت تقود فيها. شوف كي تكون خابط، شوف انت يا تتلف لك الطريق، سكران يعرف باب دارو، الريح في الشبك ماشي سكران يعرف باب دارو. بما انك خابط مور، خابط مرحي، تمشي هكذا، كيفاش تسوق السيارة؟ بالله عليكم كيفاش تسوق السيارة؟ كيفاش تسوق السيارة؟ نتايا هكذا روحك ما قدرتش ترفدها، كيفاش تسوق مركبة فيها اربع عجلات توزن 3 طن؟ هذه ماشي لعبه خاوتي، ماشي لعبه. راك تقتل روحك وتزيد تقتل ناس واحد اخرين في الطرقات. بالك حذاري ثم حذاري، الناس تسوق ما تغفلش طرفه تاع عين. تعرف واش معناتها طرفه تاع عين؟ Les professionnels يسوقوا في الطريق هكذا un clin d'œil ما يديروش، tellement qu'il est éveillé، راهو فاطن باش يشوف مليح وباش يركز مليح اثناء la trajectoire، اثناء الطريق تاعو. كيفاش يا عجبة الله تضربوا الحبوب المهلوسات وكذا وتخبطها وتصوم؟ هذاك انت تصور.